أسعد الله جميع أوقاتكم أعضائنا الكرام مع التحليل المستمر. كل يوم أحد نستعرض به أهم الفرص والأخبار. بداية نترككم مع الزميلة وسام من قسم الأخبار. يسعد صباحك أحمد ويسعد صباح جميع المتابعين. كما عودناكم أطلع عليكم مجددا في قراءة أسبوعية لأهم البيانات الاقتصادية هذا الأسبوع، حيث تترقب الأسواق هذا الأسبوع كالمعتاد محركات في مختلف مناطق السوق العالمية. نحن بصدد صدور قرار الفائدة لكل من الدولار الأسترالي والدولار النيوزيلندي، بالإضافة للعديد من البيانات نستهلها بيوم الاثنين 3 أكتوبر. البيانات متوفرة في مناطق الفترة الأوروبية لكل من اليورو والباوند، وفي مناطق الفترة الأمريكية للدولار الأمريكي تحديدا. بالنسبة لمناطق العملة الموحدة ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات الصناعي، وتشير التوقعات إلى تسجيل ارتفاعا ب 49 نقطة. أما في مناطق الباوند ننتظر أيضا بيانات مؤشر مديري المشتريات الصناعي، والتوقعات تشير إلى تسجيل تراجعا ب 46 نقطة. وجب التنويه بأن هناك عطلة طيلة هذا الأسبوع في مناطق اليوان الصيني بمناسبة العيد الوطني. الثلاثاء 4 أكتوبر البيانات للدولار الأسترالي. ننتظر قرار الفائدة الصادر عن البنك المركزي الأسترالي، يليه بعد ذلك تقرير السياسة النقدية للبنك لما يحويه من ملابسات حول قرار الفائدة. ننتقل للفترة الأمريكية للدولار الأمريكي. ننتظر بيانات فرص العمل والتوقعات بتسجيل تراجعا ب 10,450,000 وظيفة. الأربعاء 5 أكتوبر البيانات في مختلف مناطق السوق العالمية. نبدأها بالفترة الأسيوية للدولار النيوزيلندي بانتظار قرار الفائدة الصادر عن البنك المركزي لنيوزيلندا. ننتقل للفترة الأوروبية في مناطق الباوند. ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات المركب والخدمي على التوالي، تشير التوقعات إلى تسجيل 50 و52 نقطة. ختاما للفترة الأمريكية للدولار الأمريكي بانتظار بيانات التغير في القطاع الخاص غير الزراعي، ولم تصدر توقعات الأسواق بشأن هذا البيان. أيضا ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات غير الصناعي الصادر عن إدارة معهد التوريدات، وتشير التوقعات إلى تسجيل 56 نقطة. الخميس 6 أكتوبر البيانات في مناطق الباوند. ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات الإنشائي، والتوقع بتسجيل تراجعا ب 48 نقطة. بالنسبة للدولار الكندي في مناطق الفترة الأمريكية ننتظر بيانات مؤشر إيفي لمديري المشتريات، ولكن حتى هذه اللحظة لم تصدر توقعات الأسواق بشأن هذا البيان. الجمعة 7 أكتوبر البيانات تتمركز في مناطق الفترة الأمريكية. بالنسبة لبيانات الدولار الأمريكي ننتظر بيانات تقرير التوظيف بالقطاع الخاص، وتشير التوقعات إلى ارتفاعها ب 250,000 طلب. أيضا ننتظر معدلات البطالة وتوقعات بتسجيل 3.7%. ختاما للدولار الكندي ننتظر بيانات معدل التغير في التوظيف، وتشير التوقعات إلى تسجيل 15,000 طلب توظيف. هذه كانت أهم البيانات الاقتصادية المرتقب حدوثها هذا الأسبوع. نتمنى التوفيق لجميع المتداولين. كنت معكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لمجموعة السليم لخدمات المتداولين. عودة مرة أخرى إلى التحليلات الفنية. بالنسبة لإندكس الدولار زي ما احنا شايفين وصل إلى مناطق أو كسر منطقة 113.50 اللي تحدثنا عنها الأسبوع الماضي، إنه منطقة مقاومة قوية جدا كسرها، وصل إلى منطقة 114.80 تقريبا، ثم عاد إلى منطقة 113 واستقر أسفل منها. لكن ما زال أمامنا هدف 117.40 وهي القمة التاريخية لعام 2001، واللي تعتبر من المرجح أنه يتم تحقيقها قبل بدء الهبوط القوي لإندكس الدولار. فزي ما احنا شايفين ما زالت فرص الشراء على إندكس الدولار قوية. بالنسبة للذهب حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 100 أو 1685 مرة أخرى. من هنا نستهدف 1643 ومستويات 1612 بإذن الله تعالى. لكن السيناريو البديل في حال كسر مستويات 1685 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 1700 و 1725. بالنسبة للباوند دولار حققنا أيضا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. شهدنا على بدء افتتاح الأسواق شمعة قوية جدا، هبوط لأكثر من 600 نقطة، ثم بعد ذلك كان هناك تصحيح مباشر لهذه الشمعة واستمرارية تحقيق الأهداف. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 1.1260.
ومنها نستهدف مستويات 1.0900 ومستويات 1.0650. السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.1260 استقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 1.1400. بالنسبة لليورو دولار أيضا حققنا الهدف الأول، اقتربنا من الثاني أيضا. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.9900 تقريبا، ومنها نستهدف مستويات 0.9720 ومستويات 0.9600. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9900 والاستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات الواحد صحيح ومستويات 1.0025. بالنسبة للدولار ين، يعني خلال الأسبوع الماضي تداول بشكل عرضي ما في مسافة ما بين مستويات 144.85 حتى مستويات 144. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء من المستويات الحالية حتى مستويات 144، منها نستهدف مستويات 145.30 ومستويات 146 ومستويات 147.70، وهو الهدف الرئيسي للين مقابل أو الدولار مقابل الين كما تحدثنا، وهي القمة التاريخية لعام 1998. السيناريو البديل في حال كسر منطقة 144 استقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 140.50. بالنسبة للدولار كندي حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق شراء من المستويات الحالية حتى مستويات 1.3600، منها نستهدف مستويات 1.3830 والهدف الثاني وهي مستويات 1.3920. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.3600 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مباشرة مستويات 1.3400. بالنسبة للدولار فرنك، يعني حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق شراء من المستويات الحالية حتى مستويات 0.9800 تقريبا و20، منها نستهدف مستويات 0.9930 ومستويات الواحد صحيح 0.0060. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9820 استقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 0.9750 ومستويات 0.9700. بالنسبة للاسترالي دولار، يعني بقى أو ما زال يعني في منطقة عرضية تقريبا، ما حققنا لا هدف رئيسي ولا هدف بديل تقريبا، استمر في منطقة عرضية. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 0.6520، منها نستهدف مستويات 0.6370 وأيضا الهدف الثاني وهي مستويات 0.6310. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.6520 واستقرار أعلى منها، فنحن نتحدث عن عمليات شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات 0.6650. بالنسبة لنيوزيلندي دولار حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 0.5720، منها نستهدف مستويات 0.5570 ومستويات 0.5480. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.5720 والاستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات 0.5850. بالنسبة للباوند ين حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 162، منها نستهدف مستويات 159.20 ومستويات 157. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 162 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات 165. بالنسبة لليورو ين حققنا الهدف الأول، اقتربنا من الهدف الثاني المقترحات خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية مباشرة حتى مستويات 142.70، منها نستهدف مستويات 140.50 ومستويات 138. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 142.60 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 145 مباشرة. بالنسبة لليورو استرالي حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي.
في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 1.5300، منها نستهدف مستويات 1.5130 ومستويات الخمس أو المستويات 1.5000. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.5030 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات أعلى من مستويات من 1.5400. بالنسبة للنفط حققنا الهدف الأول واقتربنا من الهدف الثاني. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 84، منها نستهدف مستويات 76 ومستويات 74. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 84 واستقرار أعلى منها، فتعتبر مناطق شراء نستهدف فيها مستويات 86 ومستويات 90 بإذن الله تعالى. بذلك بنكون قد انتهينا من التحليلات الفنية لهذا الأسبوع. دمتم في أمان الله وأسبوع موفق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.